قالوك بحق سر كل حرف حنس عرفته بهذه السورة وبكل كلمة وحتى بها نفسك فيها أو نزحتها من أن تولد أو تلد أن تكفينا اللهم حتى لا نلتجع إلى أحد من خلقك يا كافي يا شافي يا واحدا لديمومية ملكه وبقائه من غير تحول أو تجسيم يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم كن معنا ولا تكن علينا وانصرنا على أعدائنا الظاهرة منهم والباطنة اللهم إنا نسألك بحق اسمك الأعظم وبحق نور وجهك الأكرم وبحق عرشك العظيم وبما حمل كرسيك من عظيم عظمتك وجلالك وشمالك وبهائك وقدرتك القاهرة وبسلطانك وبحق سر أسمائك المخزونة المكنونة التي لم يطلع عليها أحد من خلقك ونسألك يا الله بحق سر سرك الذي وضعته على الليل وأظلم وعلى النهار فاستنار وعلى السماوات فاستقلت وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فعرست وعلى البحار والأودية فجرت وعلى العيون فنبعت وعلى السحاب فأمطرت اللهم أمطر علينا غيظ هدايتك وافتح لنا أبواب رحمتك رحمة تغنينا بها أمن سواك يا رحمن يا رحيم ونسألك بالصلاة الكاملة الموصولة إلى حضرة سمدانيتك يا الله يا معين أن تحفظنا في جميع الأحوال الدنيوية والأخروية يا الله يا حي يا قيوم يا علي يا عظيم يا سلام نسألك باسمك العظيم سلطانه أن تسلم الأنصار والأنصار الأنصار من الأعوال والآفات والبلواء وقيهم شر كل ذي شر وفد اللهم علينا من فيض بركاتك رزقا نستعين به وسرورا دائما إلى الأبد وعلما نافعا يوصلنا إليك ولا تقلنا بسرها إلى أحد من خلقك يا حي يا قيوم وجلنا من كل الهموم مخرجا وجعلنا من كل الهموم مخرجا وجعلنا من كل الهموم مخرجا وصرفنا كيف شئت لا تكلنا إلى والد ولا ولد وانشر علينا لواء العز والتقريم وبسيفك يا جبار قاتل أعدانا وبسيفك يا جبار قاتل أعدانا ربنا أتمس على أموالهم يا من لا يطاق انتقامه يا من من كلامه أنه هو العزيز انتقام بأسهم بينهم شديد تعذبهم جميعا وقلوبهم شتى اللهم إنا نسألك باسمك الذي أنت له الوجوه وخشيت
لولا سواته أن تصلي على سيدنا محمد صلاة تهل بها العقد وتفرج بها الهم وتكشف بها الغم وعلى آله وسلم عليه وعليهم سلاما سلمنا بها من الآفات والمضرات وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة أما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين